صحة فطورك. يسلمك. هايلة، صحة فطوركم، صحة فطوركم. هايلة، ربي يعاونك، صحة فطورك خويا العزيز، صحة فطورك خويا العزيز. واش رايك في العطور تاع وليد؟ الله يبارك خوتي، خويا فاتح ويبيع مليح، الله يبارك. ما شاء الله، الله يعاونك يا خويا العزيز. ان شاء الله خوتنا، مرحبا بكم وفي الله فيكم كامل، واللي ما عندوش يجي يدير ريحه. السلام عليكم. ربي يعاونك خويا العزيز، صحة فطورك. ومرحبا بكم عندنا في الله يحفظك، صحة فطورك خويا العزيز، صحة فطورك. السلام عليكم l'équipe، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. الله يسلمك، ربي يعاونكم l'équipe، صحة فطوركم، صحة فطوركم، ربي يعاونكم l'équipe. مرحبا بكم خويا في موزايا. الله يحفظكم. راه من لهنا كاع طلبه. مرحبا بكم كاع. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك فيك. يجوا من هيك عاونوا خوكم حبيبتكم. فوتوغراف راني هنايا نعاونوا باللي نقدر عليه. الله يحفظك، صحة فطوركم l'équipe، صحة فطوركم، صحة فطوركم، صحة فطوركم، ربي يعاونكم l'équipe، صحة فطوركم خوتي العزاز. صحة فطوركم وصحة تعيدوا بالصحة. ربي يحفظك خويا العزيز، يعطيك ان شاء الله الصحة. يدخل علينا العيد على كل حال. الصحة والهنا ان شاء الله. ونقول لكم خوتي الجزائريين، اللي ما عندوش والديه ربي يشد في ربي، واللي والديه متوفيين الله يرحمهم، واللي عنده والديه ربي يحفظهم ويخليهم له. ان شاء الله، الله يحفظك خويا العزيز، ربي يحفظك، ميرسي اخويا. هاي ولها. هذا هو المشهور تاع الله يبارك، صحة فطوركم l'équipe، صحة فطوركم، صحة فطوركم، صحة فطوركم. الله يسلمك، ربي يعاونك خويا العزيز، صحة فطورك خويا العزيز. هاي ربي يعاونكم خوتي، صحة فطوركم خوتي العزاز، صحة فطوركم. هاي صحة فطورك خويا العزيز. الله يبارك، ورينا شوفوا شوية. ما شاء الله، الله يبارك، ربي يعاونك خويا العزيز. خوتي وصحة فطوركم، صحة فطوركم، صحة فطورك، صحة فطوركم، ربي يعاونكم خوتي العزاز وصحة فطوركم خوتي العزاز. الله يحفظك، صحة فطوركم. ان شاء الله، الله يحفظك خويا العزيز، يعطيكم الصحة، يعاونكم l'équipe. السلام عليكم، صحة فطوركم خوتي. الله يحفظك، صحة فطوركم وربي يعاونكم l'équipe. هذه تبدا من موزايا. الله يبارك، هايلة، يعطيكم الصحة، ربي يعاونكم خوتي، ربي يعاونكم، يعطيكم الصحة وصحة فطوركم. صحة فطورك خويا العزيز. الله يسلمك. صحة فطورك. هايلة، صحة فطورك خويا العزيز، صحة فطوركم. هاي.